عليكم وليداتي يا بنياتي يا خواتاتي يا المشاهدين والمشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. واليوم اخواتاتي بغيت نشارك معكم واحد الشوربه كتجي غزاله ديال البصله. ها هي البصله، ديما كنختار ليها هاد البصله الحمراء. راه عارفين البصله الحمراء فيها الدواء. وبسم الله وعلى بركة الله. وهاد الوصفه هادي عطاتها لي واحد المراه، الله يعطيها الهنا والستر، غزاله الكحه. وهنايا هاد النجيمات هادو ضروري خصنا نكتروا منهم. غنقول فيه 7 ديال الحبات، ها هو، ها 4 وها 3. وهادي زريعه ديال الكرفس، وهادي ديال المعدنوس، وهذا الشيء كامل ديال البرد. غادي نديرهم هكا باش يتصل هذا الشيء. وغندير هنايا في الكموسه، ما غاديش نخوي ديريكت فيه، غادي نديرها هنا في الكموسه هاد العشوب هادي باش يصلح لينا نحيدها. وهاد الشوربه ما فيها لا ملحه لا عطريه لا حتى شي حاجه، لا الربيع لا والو، ما عدا البصله وهاد العشوب، شويه الزيت، زيت العود. زيت العود ما كنديرها حتى كنقدمها، حتى كطيب وكنساليها حتى كنبغي نقدمها. ودابا هانتوما معايا المشاهدين حتى طيب البصله ديالنا، ونتلاقاو باش نكملوا الفيديو ديالنا. معكم المشاهدين، البصله ديالنا دابا راه وجدت. هاي
ها كتبان كحله لان تلقاو فيها دوك العشب اللي درت في الكموسه. ما كندير الزيت حتى كنبغي نشربها، غير اللي كنخدم هاد الشوربه هادي غير في الليل. بسم الله. كتجي غزال واخا ما فيها ملحه ولا عطريه ولا، ان هاد النجيمات هادو هما كيطلقوا فيها هذيك البنه اللي دايره، في نفس الوقت فيها العشوب ديال البرد. كما قلت لكم في الليل اللي زوينه هاد الشوربه هذه. وماشي يديرها بنادم غير خطره وحده، لا، بنادم غير كتنوض فيه الكحه ديما كتكون عندي انا في الثلاجه ديما، غير كتبرد كنسخنها وكنشربها هكاك مازال سخونه شويه، كنخليها مكنشربهاش هكاك بارده عاود. غزاله غزاله حلوه ما فيها ما المذاق ديال داك العشب غزال. غزال الكحه، والله شافي الجميع. ودابا يا خواتاتي خليتكم على خير حتى نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو اخر.